بعد ما اريدك بالبيت، مرتي ما تقبل. يما عيد، ايش جاي تحكي من بطني؟ احكي يما، ايش قلت؟ يما انا ما اقدر اعوف مرتي وابني، هذا الشارع وين ما تريدين تروحين روحي. يما انت شوف وجودي يضرك رحمن. يوم مرتي خيرتني بينك وبينها. يما انت اختاريت مرتك وعفت امك، ليش يما؟ اي يما انا اسف ما اقدر، انا اختاريت مرتي. يما انا رايحة، بعد تحلم تشوف وجهي، رايحة يما. يما اي بعد ما اريد اشوف وجهك، لان مرتي متانيتني، مرتي تريدني. يلا في مان الله. يا ولدي وحيدي، يا ابني الحبيب، يا ولدي وحيدي، يا ابني الحبيب. الله يرزق ام وابوي شو بيبي بالشارع. كسرتني، الله يسامحك، ربي لا تضره، انا مسامحته. بيبي لا تجي انا يمك. حبيبي شفت الصار ويا بيبيتك؟ انا شو مسويه لامك وابوك؟ انت حنينه وتحبينه ولا تبكين بعد. حبيبي الموقف يجرح، روح انت للبيت، انا بعد ما ارجع، ما تشوفوني. انا باقي يمك وما اعوفك. لا بيبي هذا شارع وانا اخاف عليك، روح للبيت. وانا ما اخاف عليك، لا تروحي. تعال حبيبي خل اشوفك، احتمال هاي اخر مره اشوفك، دير بالك على امك وابوك. كل يوم انا احد هنا، مو تروحين بعيد. لك سجاد، هاي ام حسين شامريه بالشارع، شنو هاي معقوله؟ لك ما اعتقد شامريه بالشارع، يعني البيت باسم ابنها حسين. لك سجاد هاي قاعد تبكي، امشي خلينا نروح نشوفها ايش بيها. ما خال ام حسين، شو اشوفك تبكين؟ خير محتاجه شيء؟ لا والله خاله، ذكرت ابن حسين مشتاقت له يا خاله كلش. الله يرجعه بالسلامة خالة، محتاجة شيء؟ لا يما ما محتاجة.